السلام عليكم البنات العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ نتوما مزيانين؟ اموركم هانيه؟ نتمنيتكم تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو بالخير وبالتيسير وبالرحمه الوالدين وبالرحمه وليداتكم على جميع المسلمين يا سيدي يا ربي. كنقول لكم شكرا لكم على اللي كتكبروا بيا، الله يجعل ربي يكبر بكم والله يجعلكم اللي طلبتوها الله سبحانه وتعالى يعطيها لكم ويصبح ان شاء الله شي صباح عليكم بالخير وبالرحمه وبالفرحه وبالسعاده. هادشي ما غنقول لكم البنات، كي كتنوض انا الصباح وكنصيبكم مفرحيني، الله يجعل ربي يفرحكم. الحمد لله البنات اللي متابعيني وحتى اللي ما متابعينيش راني كندعي مع جميع المسلمين يا سيدي يا ربي. هادشي ما غنقول لكم البنات. واليوم جيت غنهضر لكم على واحد الوصفة زوينة زوينة غزاله بزاف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كيف ما العادة هاد الوصفة هذه راها زوينة بالنسبة للسيدات اللي كيبغيو يلونوا شعرهم. اما الشعر كحل، راني الشعر كحل بحال ديالي، انا عندي الشعر كحل ما كنديرلوش الملون بزاف، مرة ملي كنبغي نفرح براسي كنديرها واحد بعد واحد الشهر ولا واحد الشهر ونص صافي كطير، ما كنبقاش نعاودها، غير كنفرح به شوية وصافي كنحيدها. ولكن الوصفات ديال الشعر الكحل، الشعر كحل مغلوق، باقي غنحط معكم وصفات قنبلات البنات، قنبلات. هادشي ما كان انا حطيت هاد الوصفة للبنات اللي زعيعرين وكيبغيو يمشيو يديروا داك الصباغه مفتوحة وهادي. مهم هادي راها صالحه لكم البنات. انا غنديرها لواحد البنيته بنت جيراننا هنايا، هي اصلا زعيعره كتحمق، ولكن شعيرها الشمس واكله، عندها الشعرة مقرده بزاف. وقبيله كنت جالسة مع ماماها وجبدنا الهضرة، قلت لها انا غادي ندير لك واحد الوصفة سيري ديريها لها، قالت لي واخا. ولكن هاد الوصفة هذه البنات خاصها تبات، ولكن الا ما غتبيتيهاش خصك تطبخيها على البوطه. علاش؟ باش كيخرج داك الجهد ديالها، كيخرج كينسجم مع بعضياته، كيطلق في الشعر. هادشي مثلا البنات. اول حاجة هو الشاي البنات، اتاي اللي كنديرو به اتاي كنشربوه، راكم عارفين المفعول ديالو شنو هو واللون ديالو كيفاش كيولي. ثاني حاجة هو الرمان البنات، ولكن ماشي الرمان اللي كناكلو، لا، هو الرمان هو اللي كناكلو ايه، ولكن كيكون باقي ما كمل، مازال ما كمل، كيكون باقي فيه ديك الحب ديالو، ديك البضعه ديالو كتكون مازال بيضة، خصك تقلعيها تكون باقية بيضة وتجيبيها تيبسيها في الظل، ما تيبسيهاش في الشمس، يبسيها في الظل، فركيه هكا، فركيه ويبسيه في الظل. مني غتيبسيه في الظل غتغربليه، غطحنيه وغتغربليه وغتخبيه. انا راه عندي تبارك الله راه عندي قرعه محيت في الوقت ديالو قبل ما يوصل كنقلعو، وحتى هذاك اللي واصل، ولكن هذاك اللي واصل ما فيهش الجهد مزيان، ما فيهش الجهد بزاف، في كيعطيك اللون، ولكن الجهد باش كيتيري الشعر لا، قلعيه قبل ما يحمر، ما يبدا داك الحب ديالو من الداخل كيحمر، هذاك كيتكنى بحال اللي كتلقمي شعرك، يعني حنا كنهضروا يعني كيقول لك لقميها، فهمتوا؟ ايوا هادشي ما كان البنات. هذه هي الطريقة ديال الوصفة ديالنا، كترد لك واحد الشعير، كترد لك غزيول، ولكن في نفس الوقت كتكبر وكتقوي الشعر وكتعالج الشعر المتقصف. ثاني حاجة البنات هي الحنة، انا غنهضر عليها ونوريها لكم نيشان، غير ما بغيتش نديرها هكا في الغطير، حتى هي البنيته غير صغيرة ما بغيتش ندير بزاف. غتشدي اتاي، ها هو طحناه، يكونوا جوج معالق، المعلقة الاولى وهاد التالية غير نص. البنيته عندها غير شوية شعر مسكينه. والرمان غديري جوج معالق عامرين. كيعطي واحد اللون، ومن بعد اللون كيعطي كيتيري الشعر يعني كيكبر. وكديري معلقه ديال الحنة، معلقه د الحنة ولا جوج اللي بغيتي، ندير لها جوج، بغات دير معها حتى ماما هدير جوج معالق ديال الحنة. صافي كتخلطيهم مع بعضياتهم. هادي البنات غيتبعوها ديروها وتشوفوا شعركم كيفاش غادي يرجع. اصلا الرمان كيغدي الشعر، كيكبرو، كيتيريه الشعر، كيتيري بالليل وبالنهار بهاد الوصفة هذه. دخلوا لجوجل وقراو على اتاي شنو كيدير والرمان. ولكن هاد الوصفة البنات خصها تبات، ما ديريهاش تخلطيها دابا وديريها على شعرك دابا. الا غديريها دابا وتخلطيها على شعرك دابا خاصك تطبخيها على البوطه مزيان، بحال اللي كطبخي اتاي، كديريها جارية وكطبخيها محده، هي كطبخ وهي كتقصح، كتخبيها على كديريها على شعرك هكا، كتماصي بها شعرك اي بلاصة كتماصيها وكتخليها. انا غنجيب الماء طايب. ولكن البنات هاد الوصفة راه الا جربتوها ما غتستغناوش عليها، الماء طايب بزاف. علاش كديري لها الماء طايب؟ باش كتطلق، باش هاد العناصر كيطلقوا بعضياتهم. صافي غديريها على شعرك وتقولي ليش غتبات. راه اي وصفه ما تبيتيهاش على شعرك. علاش ما تبيتيهاش على شعرك البنات؟ هي الوصفة ملي كتبات على الشعر كتيبس بزاف، وكتبقى تطرطقو، كيبقى يتقرد. هي الا بغيتي ما تغسليهاش، ولكن حتيها ومشطيها بالمشطه ودهني بالزيت ولوي شعرك وخليتها الصباح تغسليه. هذه الا بغيتي تعطيك النتيجة زوينة بزاف كاع، حتى الصباح تغسليها، ولكن ما تخليهاش تبات هكاك لاصقه لك على الجلدة ديال الشعر. غير تيبس حتيها وديري لها الزيت وخليها. علاش؟ الا يبست يعني الشعرة كتبقى تسل من الجدر الشعرة كتبقى تسل. ولكن هاد الوصفة هادي غزاله البنات، انا ما كنصبغش شعري، كنديرها غير مرة، ما كنديرها غير باش كتعطيني النتيجة، باش كيزيد شعري قوالي وما كيطيحش وصافي. ولكن راها البنات فنه غزاله كتحمق، هذه راها غتهنيكم من جميع المشاكل. والشعر الكحل انا غنحط معكم الوصفات ديال الشعر الكحل، حيت انا شعري كحل، غنحط معكم الوصفات ديال الشعر كحل. يا سلام، كيولي شعرك ملي كتطلقيه كيتبارك. بقات فيا مسكينه ديك البنيته، غنصايب لها هاد الوصفة باش تعالج حتى هي الشعير ديالها مع بنيتها مسكينه باقا صغيرة، راه ما عندها ما يتعاود مسكينه على الشعر. ولكن حتى غتكبر غتلقاه صافي، غتلقاه شعرها ضايع. هذه كتعطي واحد النتيجة البنات. شفتوا الماء طايب البنات، باش كتطلق لك العناصر بعضياتهم. وانا وعدتكم غادي نحط لكم وصفات ديال الشعر كحل، الشعر كحل برقي كما كيقولوا، الشعر كحل برقي. شفتوا شحال كتهز ديال الماء ياك قبالتكم، والصباح غتصبح قاصحة، يعني كتهز هذاك الرمان كيتشرب، كتصبح رطبه وطالقه العناصر بعضياتهم. صافي كدفيها شوية الا كان البرد دفيها شوية، كانش البرد ديريها هكاك. انا كنقول لكم البنات الوصفة ما تخليوهاش تيبس على شعركم كيف ما بغات تكون، ما تيبش. الا يبست على شعركم صافي ملي تكونوا كتدوشوا غتحطوه كامل، لان مقرد ومحطوط غير تماكين. شفتوا شحال هزت ديال الماء؟ الرمان كيعطي واحد النتيجة للشعر، كيعطيه واحد اللون، عرفتو كيعطيه واحد اللون كيحمق، واحد النتيجة كتحمق. يعني الشعر كيتيرا، كيطوال بسرعة بسرعة كيطوال. الاعشاب البنات، الاعشاب كيغديو الشعر، الاعشاب كيطولوا الشعر، الاعشاب ما كيخليوش القشرة، الاعشاب ما كيخليوش. الا كان الشعر ديالك بحال اللي مرشك الزغبه مفروقه على جوج من التالي ديالها، هذاك غير اجي وقاديه. لما كتقطعي شعرك غير قاديه وديروا له الوصفات، لان الا بقات داك الزغبه هكاك مرشكه ما كيطوالش، كيفقد الطول ديالو وكيفقد التعالج ديالو. منين تقطعيه داك الساعات غتعالجيه باش كيطوال. هذا ما كندير انايا، ما كنتحيدي غير ديك التالي ديك شوية، انا ما كنقطعش شعري بزاف بزاف. المهم ملي كنشوفو طوال وبدا كيغلب عليا، واي مقبط كنديرو ما كيشدليش، اي باندا دغيا زعما كتضيع ما كتشدليش، كنجي ليه كنقطعو في البلاصة، قطع منه هكا ديك 4 د les صابع، ديك 5 د les صابع، 6، صافي هادشي اللي كنقطع. ولكن تقريبا كل شهر ما خلقش الشهر اللي ما كيدخلش وما كنقطعش انا من شعري، كنقطع ديك 4 د les صابع، 5، 6 كل شهر. وفي نفس الوقت كيوليو كيف ما هما تبارك الله والصلاة على النبي. كنتمنىكم حتى نتوما ديروا الوصفات وتعالجوا شعركم وتعالجوا تساقط. المهم الشعر هو جمال المرأة. الا كانت المراة عندها الشعر تبارك الله وكتطلقو وكتكسب الشعر، هذاك هو الجمال ديالها وهذاك هو السلاح ديال المراة. ايوا هذا ما كان البنات، السلام عليكم وتهلاو في راسكم، وشكرا بزاف بزاف. ونوصيكم ما تخليوش الوصفة تيبس على راسكم، تبدا تيبس حتيها. بغيتي تدوشيها دوشيها، ما بغيتيش انا قلت لكم حتيها دهنية بالزيت وخليه حتى الصباح. انا هادشي اللي كندير له، مرة ندوشو مرة كنحتتها. مهم ما عنديش شي حاجة اللي راني مبانتيه عليها نيشان. هادشي اللي كاين البنات، وتشوفوا تفرحوا بشعركم وتفرحوا بالجمال ديالكم وتفرحوا بكل شيء. ايوا بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم، كنبغيكم بزاف بزاف وكنحمق عليكم، وكنقول لكم نتوما المتبعين الله يجعل سيدي ربي يعطيكم الخير ويعطيكم ما كتمناو. يا الله البنات، السلام عليكم.